بنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ ليكم وحشة البنات ديال تيك توك، ديال اليوتيوب. سطاني تيك توك، ما دوش عليا، بقيت تابعه تيك توك نزيد اليوتيوب. امهات، خواتاتي وخوتي وحبابي، الله يكبر بكم. اختي، ها انتم الوالده، اليوم عيد مبروك بالصحة والسلامة وطول العمر بكل ما كتمناو يا ربي، والله يحفظكم والله يسهل عليكم والله يرحم اللي ماتوا ويجعل البركة في الباقي يا ربي، الله يحفظكم. هذا اختي فطورنا ديال صباح العيد البنات، اللي يخطيكم عليا، وشكرا وعيدكم مبارك. مزيانه ولا نطلع تما؟ ما عنديش انا connexion، تفرجي في داكشي. هرب هرب ولي باقي. خلي دابا هنا، حيدي هاد الرجلين هادو. هرب هرب. غادي charger ليا. والظهر. حيدو. حيدو، ما حيدو، حيدو. سير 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 سير. لا لا، طيحي ليها في الطنكه عندي. حيد رجلك. ناري ناري. وحشه. هاي كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا؟ توحشتكم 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 الناس اليوتيوب. الصراحة ناري عمرت وقتي بالتيك توك ونسيتكم، سمحوا لي سمحوا لي وسمحوا لي بزاف بزاف بزاف، اللي خطيكم عليا. وعيدكم مبارك سعيد بالصحة والسلامة وطولة العمر وبكل ما تمنيتوا، بالرزق والخير والتيسير الوفير يا ربي، ويعطيكم كل ما كتمناو. حنا اختي طلعنا للسطح، حنا فوق السطوح. شنو نديرو مع الحباب فوق السطوح مع الحباب؟ اميره، وانا كيقطعوا لي الماء في حد السوالم، واميره كتضيع لي الماء، عباد الله غادي نقتل راسي. ويلي ويلي ويلي، كتضيع لي الماء وانا كيقطعوا الماء في السوالم كاملة وتخلينا في الزنقه. شو ما غنعض امك اميره الخامسه، اميره الكلب اللي كتلعب ليا بالماء. يا الله. العباب البانيو انا يا صافي. ياك اختي تلعبي بالماء، ديري لي المشاكل. انا شريها شريها. زاد. اللي عنده شي شحمه بحال هادي نعطيه مليون. ديال حولي ماشي ديال مليون. البقرة. عاجبك حولي كذا؟ مليون. عاجبك حولي كذا دينار؟ راه زين. هاكا نسيتي. دينار عاجبو حوليه. تبارك الله والصلاة عندي. شي غلاي دمي. يلا زوري القلقلة، زيدي خليها تخرج. فاليو تحت، فاليو تحت. ابي دابا الفؤاد بوحده، زيدي زوريها. الله الشرشي. هاري ثاني. عشان رشي عشان رشي. خديجة شوية فوق شوية. فوق الشوا، هاك الشوا ليلوا. عاد خديجة. اييه. خديجة. قالت لها دفعك الزعيم عند كريم سباس. سكن خديجة. ما عندي كاع العدو، انا كلشي. لا ما عندنا عدو، كلشي حبابة وليدي، كلشي عندنا الحباب. حبابي، كلشي حبابي، ولا اللي غلط فيا دابا يطلب مني مسامحه. مسامحين كلشي، كل يقف علو. انا كاع ما عندي خلي. كيتبع البوكوصات، غنبقى نهرب عليه غتحسب عليه. قلبي بياض. انا بوغوس، انا بوغوس. الله يسامح كل واحد. عري الصوينية هنا امي، زيد زيد زيد. حبيبات سمحوا لي ما لحقتش لكم الفيديو، والله حتى كنجمع لكم الفيديوهات. عييت ومريضه وربي لي عالم بيا، وانتم تعرفين مع العيد وشوية عيانه عيانه، ما قدرتش نلوح لكم الفيديو. مرة كنعس، مرة نصور، مرة ما نصورش. كاينين الفيديوهات ديال تيك توك قصار، ملي كنصور كنلوح. سمحوا لي. هاي الحاجة خدوج، ها هي. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ حباب، صحاب؟ صح انا ديال اليوتيوب نسيناه ما خدوج والله. والله الا بارك عواشركم، بارك عيدكم. كي درتو مع العيد، مع الوالدين، مع الحباب، مع الخيات، مع الخوت، مع العائلات؟ الله يجعل ربي ويجمع الشمل. امين الله يا يجمع رب. شملكم بنتي ويدوز العواشر ببركة مسعوده. امين امين، الله يحفظكم الكبيدات والله يسهل عليكم. ومع وليداتكم ومع عيالاتكم ومع ميماتكم، الله يجمع شملكم بنيتي. الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يجعل ربي هو يثبت الاجر في هذا العيد الكبير. امين امين، الله يسهل عليكم والله يحفظكم البنات اللي خطيكم عليا. مالي حنا عندنا بني عرا كلشي عريان. طاطا طاطا زرواطا طاطا طاطا. البنات سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا؟ هاني ليا صحتكم وليداتكم، معز عليكم الكبيدات ديالكم وكلشي اللي عزيز عليكم، الله يحفظكم. سمحوا لي اختي ما درتش لكم فيديوهات في اليوتيوب، والله ربي اللي عالم بيا مريضه وعيانه شوية، راه الوجه يوريكم الخبار، ومع العيد وتماره ديال العيد وانا مريضه. ان شاء الله ما تكون عندي. ما بقاش نهضر بزاف. المهم دعيو معايا بالشفاء وصافي. الله يشافي الجميع، الله يشافي الجميع. ما نقولش لكم، حيت كاين الناس اللي كيبغيوني وكاين الناس اللي كيكرهوني وكاين الناس اللي كيبغيوها فيا وكاين الناس اللي ما تيبغيوهاش فيا. كاين الناس اللي كيحبوني حبا وكاين اللي غيبغيو لي الحاجة الزينة، وكاين الناس اللي ما يبغوش لي الحاجة الزينه، غيبغيو لي على الخايبة ويبغيو لي الاذى. وانتم عارفين انا عندي العديان بزاف، كاين بزاف اللي كيحملوني، ولكن داكشي كله ديال الله، كيبقى الامر ديال الله سبحانه وتعالى. واي حاجة بغاها الله مرحبا بها، مرحبا بها. وكنتعب، عييت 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 شويه، ماشي الخاطري بهذا ما يحصل لكم. ما جاتش خدوج واختي دوزوا معايا العيد، كنت قالنا نمشيو ندوزو العيد في حد السوالم. اول مرة كندوز انا العيد في حد السوالم. قال لي مول الدار اليوم هاد المرة خاصنا نعيدو، هاد المرة خاصنا نعيدو في حد السوالم. ايوا اختي جينا عيدنا في حد السوالم، ولكن ما نقدرش نعيد بوحدي، نتوما عارفين ضروري خص تكون معايا خدوج. جبت معايا خدوج، جبت معايا اختي وبنت اختي والدراري، كل واحد معيد في دارو. انا ديما كنعيد مع خدوج، لا مشيتش عندها لا عيدتش معانا غتعيد معايا انا، تجي عندي تعيد معايا. واللي قال لكم تقولوا ليه والله يحسن العوان، ماشي الخاطر مريض ربي العالم بيا. و دابا تشوفوا واش الناس اللي تيبغيونا وتيحبونا يدعوا معنا بالشفاء، والله يشافي الجميع والله يسهل امر الجميع. وهذا المرض غير ابتلاء ديال الله سبحانه وتعالى، وحنا كنرضاو باي حاجة ديال الله ديالنا كنرضاو بها، فهمتي؟ وما اللي بغى يقول شي كلمة يقولها، ما تنسوقش ليه، هذاك الشيء كيبقى الامر ديال الله سبحانه وتعالى. المرض ما تيتشفى فيه حتى واحد، والحمد لله على كل حال. وانا ان شاء الله نحيد على العيد ونحيد على الامور ديك الساعة نعرفوا شنو كنديروا. والله يسهل على الجميع يا ربي، والله يحفظكم والله يخطيكم على ديال الكبيدات، والله يسهل عليكم. صراحة بقيت مقابله تيك توك تيك توك تيك توك، كيجيني ساهل دغيا كنلوح مقاطع، ماشي بحال اليوتيوب خصك تهضري مع الحباب وتوانسي معاهم وتهضري معاهم وبزاف د الحوايج. والله يكبر بكم والله يخطيكم علينا والله يحفظكم والله يسهل امركم، وكنتمنى لكم الخير والتيسير، والله يبعد عليكم عشر الخلق ويبعد عليكم الاذى وبعد عليكم ولاد الحرام والعين ما كتصليش على النبي. الله يبعد عليكم، خلي كل يلقى في علوق مسامح كريم. هادشي اللي غنقول لكم، كل يلقى في علوق، كل يلقى في علوق، كل يدبر راسو، كل يلقى في علوق، كل هاد الدنيا اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقيبه. الله يخليكم لينا. وقلت صافي البنات ما دويتش معاهم، غنكمل شوية الفيديو اليوم، الا جمعت فيه شوية لوحي ما شوية بعدا يتفرجوا بعدا يعرفونا راه حنا بخير. شحال من بنات دخلوا عندي التيك توك، فاطمة ديرنا فيديوهات في اليوتيوب، عافاك فاطمة فيديوهات في اليوتيوب، عافاك فاطمة الفيديوهات في اليوتيوب يكونوا طوال. ومريضه ما بقاش عندي الخاطر، عرفتوا انا ما كانش حاجة كنصورها وماشي بحال تيك توك غير كتصوري غير شوية وكتلوحي، فهمتوا؟ وكان المشكل ديال العم عاوتاني مسكين توفى لينا، ما بقات لا افراح لا والو، ما بقيت كندير حتى شي حاجة على قبل ان ماشي ساهله. راه مات لي عمي في عوض الاب ديالي. التيك توك لو عاد داكشي اللي هو قديم ولا جديد ولا شي موسيقى كنديرها في الدار، ما درت حتى شي حاجة، وعمر شي لا ما حتى وداكشي ما عمرني درت شي حاجة. وان شاء الله كنتمنوا الخير والتيسير، الله يخلي ايامنا كلها افراح ومسرات، والله ان شاء الله نوضوا بالسلامة ونصحوا والعافية، وان شاء الله باذن الله وكسع يكون الخير ونضحكوا ونفرحوا مع الحباب ونعيشوا معاهم اللحظات. والله يسهل عليكم والله يحفظكم لينا والله يكبر بكم. احلى تحية كبيرة مع فاطمة عباس للمتابعين ديالي الزوينين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الله يخليكم الى الكبيدات، الله يحفظكم والله يسهل امركم يا ربي. ما اختي الاجواء ديالنا اختي، ها البنات الاجواء ديالنا. خديجة سمعتي؟ خديجة وخديجة مالك اميره اش ديري لنا اختي؟ اش كديري لنا اختي؟ اش كديري لنا؟ راه حرام عليك هادشي اللي كديري اميره. اميره دولي مع الناس، دولي مع صحاباتي وحبابي. اميره دولي مع صحاباتي. عافاك اختي، ها مسيري قدام غيشوفوك، من عند ماماك وغيشوفوك. كي دايرين لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ عيد مبارك سعيد. كنا قلنا بحال كل ما غادي تسكين. هكاك برك دوي معاهم، سيري ياك قولي. صحة وسلامة. مبروك عيد. الله يخلي لكم ميماتكم. طيبوا. وتهلاو في ميماتكم. وتهلاو في ميماتكم. انتيا مزيان. انتيا تهلاو في تهلاو في راسكم بكل بيوم الدار. تديري ولادكم لاباس عليهم، كلشي بخير عليهم. لاباس عليهم وليداتهم، دابا يجاوبوك على قولي لي وليداتهم. يا اميره، قولي لهم انت تهليتي في امك، شنو درتي مع امك؟ انت عاودي اليوم. مبقاتش تخسر مع امك، مبقاتش تخسر معاها الهضرة، الا تخسرتي معاها الهضرة يعذبك الله. قولي لها اليوم مزيان الام شنو هي؟ الام الا عايرتيها عادي عندك الله اكبر يحرقك. غادي يحرقك. ها سعدي انت بنتي. مرضيه. ترى عريان تما. سعدي بنتي، سعدي سعدي، حيد قدام. شوفي اش كتقول الزينه. الصحة والسلامة. إنا مشيتي في الموتور عطيح، وإنا ركبتي في القدام تطيح، وإنا واحد صغير ما يركبش في الموتور، إنا ركب في الموتور يموت. ها انت كتنصحيهم دابا. بالنصائح، كل نصيحه من جهه كل كتدخل. نصيحه من جهه. دابا دوتكم على الوالدين شويه، دوات لكم على شنو؟ الماطر. على الماطر. ها النصيحه الثالثه ديال اش؟ إنا أمين مشى وضرب أمه عندي الله. ها دابا انت وإيا واحد ضرب أمه عندي الله. في غيديه. غيموت. آه، عندي يحقره. غيدي يحقرو. يحقروا يحرقوا مسخوطات. يحرقو زعما. اي عليك الزينه، انت راك بنتي الفنه، بنتي الزوينه غتقرا ليا. يلا بسلامه، قولي بسلامه عليكم. سلام. سمحوا لنا فيديو قصير، ما طولناش عليكم. سلام. أظن أنا نريد نبقى مع رمزي، كنت نخاف شي من الدراسة. صافي. غير رمزي. صافي.